السلام عليكم، مرحبا بكم في showroom AS Motors عين تيغروت. معكم محمد سوالمية من service commercial. اليوم باش نقدم لكم الجديد تاع AS Motors 2019. نبداو premièrement ب le modèle AS Motors iScoot اللي يجي مع موتور ياماها 110، feux LED، stop LED، un tableau numérique، différentes couleurs. عندنا ثاني l'autre modèle اللي هو AS Motors Cadillac 125 اللي عنده un look ما كانش كاع في الجزائر، différentes couleurs aussi، un moteur fiable، des feux xénon، feux de stop LED et un tableau numérique. عندنا ثاني les autres modèles اللي متعودين عليهم نتوما كيما روما 125 اللي راها حاليا promotion. كاينه ريترو 125 اللي ال prix تاعها هو ال moins cher في السوق الجزائرية كامل. كاين ماتريكس اللي يعرفوه كامل الشباب الجزائري. كاين ثاني ما نساوش ال H2 avec la nouvelle mallette. Voilà، هذا كان جديد تاع AS Motors. لمزيد من المعلومات تقدروا تكونسلتيو le site internet et le Facebook ولا اتصلوا بنا في رقم الهاتف. مرحبا بكم في كامل نقاط البيع.